بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. اهلا بكم من جديد، معكم محمد ايوب. النهارده اعرفك ازاي تقدر تحل مشكله حظر التفاعلات. النهارده الصبح بفتح الفيسبوك عادي، اتفاجئت ان جاي لي كده حظر على التفاعلات، يعني ما اعرفش اعمل لايك لاي حد على اي بوست هشوفه. دلوقتي يا صديقي هبدا ادخل على الفيسبوك اوريك المشكله اللي انا قصدي عليها، علشان لو ظهرت لك ازاي تقدر تحلها. نبدا ندخل كده على الفيسبوك. مبدئيا هوريك ان انا مش عارف اعمل لايك على اي بوست، يعني اي بوست هيظهر لي زي ما انت شايف كده هيجي يظهر لي المشكله اللي هتظهر قدامك دلوقتي. بيقول لك لا يمكنك استخدام التفاعلات الان. طبعا المشكله اول ما تظهر لك لازم تعمل عدم الموافقه على القرار، يعني انت معارض على حاجه زي دي، انت شايف نفسك ما عملتش اي حاجه مخالفه للفيسبوك، فليه يجي لي حاجه زي كده؟ فهتبدا تعمل عدم الموافقه، هتلاقي بيقول لك نشكرك على ملاحظاتك وكده. تمام، هنبدا نروح كده على البروفايل بتاعي، هندخل هنلاقي كده انا منزل بوست تمام في وصف لحل المشكله. يعني انت لما تدخل تحل مشكلتك ان شاء الله هتدخل على البروفايل بتاعي هتلاقيني كده عامل تثبيت للمنشور، بحيث ان انت تاخد كده كوبي زي ما انا هوريك، هتعمل نسخ النص علشان لما تدخل تقدم الرساله للدعم يكون معاك الوصف. وطبعا يا صاحبي بعد ما تاخد الكلام ده كوبي لازم تاخد سكرين للمشكله. يعني مثلا هنيجي نجرب تاني ونبدا ناخد كده سكرين تمام بالشكل ده كده، وزي ما انت شايف السكرين اهو انا اخدته. هبدا ارجع بقى كده، بقى هبدا ارجع للدعم علشان احل المشكله بتاعتي. هبدا ارجع تمام واروح على الثلاث شرط دول وهنزل تحت، هتلاقي في المساعده والدعم، هنبدا ندخل عليها وهتلاقي في عندك الابلاغ عن مشكله. هنا بيقول لك المفروض لو انت هزيت الموبايل هيظهر لك الحاجه على طول، بس احنا نبدا نعمل كونتينيو اللي هي اخر حاجه دي كده. زي ما انت شايف كده بيفتح معاك القائمه دي اللي هو تحدد المنتج اللي انت عاوز تحل المشكله بتاعتك فيه. انت يا صاحبي هتبدا تنزل وهتروح على حاجه اسمها الخصوصيه اهي، وهنا طبعا هتلاقيه واخد لك سكرين كده تلقائي. احنا هنبدا نشيل السكرين ده وهنبدا نضيف الصوره اللي احنا خدناها سكرين بالمشكله بتاعتنا. تمام، وزي ما انتم شايفين بعد ما ضفت الصوره بتاعتي هبدا هنا اوصف المشكله بقى بتاعتي. هبدا كده اعمل بيست، وبعد ما عملت بيست هبدا امسح الكلام اللي فوق اللي هو الكلام اللي بالعربي. انا هسيب الرساله اللي هي بالانجلش بس اللي هو دير فيسبوك تيم ماي فيسبوك. وطبعا بعد ما ضفنا الوصف وضفنا السكرين هنبدا نعمل ارسال. بعد ما قدمنا حل للمشكله بتاعتنا انت كده المفروض هتنتظر لمده 24 ساعه او قبل كده، وان شاء الله هتلاقي المشكله بتاعتك اتحلت. رجعنا كده نبص على المشكله تاني، هنقرا كده الكلام مع بعض تمام، هنشوف هو كاتب لنا ايه. هتلاقي هو زي ما انت شايف بيقول لك لمنع اي اساءه استخدام قمنا بالتقييد المؤقت. قدرتك على استخدام هذه الميزه على فيسبوك يمكنك اعاده المحاوله لاحقا. يعني هم من نفسهم المشكله دي هتتحل، فانا مش عاوزك تقلق خالص. احنا بنعمل اللي علينا زي ما انا وريتك كده، هنقدم ان في مشكله عندنا ومحتاجين ان هي تتحل بسرعه، وهي كده كده اوريدي من الفيسبوك هتتشال، فما تقلقش خالص. وده كان فيديو النهارده، اتمنى لو الفيديو عجبك يا ريت ما تنساش تعمل اشتراك بالقناه وتفعل زر اشعارات علشان يوصلك كل جديد. وانت مش عارف تاخد وصف المشكله من الوصف اللي اسفل الفيديو، فعندك البروفايل بتاعي ابدا روح هتلاقيني عامل تثبيت للمنشور، وخد الكلام كوبي زي ما وريتك وتبدا ترسل للفيسبوك، وان شاء الله المشكله بتاعتك هتتحل. لو في اي حد عنده اي استفسار يسيب لي في التعليقات، وان شاء الله هنزل لك فيديو بحل المشكله عشان لو في اي حد عنده نفس المشكله بتاعتك. تمام، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.